بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي متابعي قناة ميناسوفت للبرمجة في درس جديد من سلسلة دروس باسكال ودلفي. في هذا الدرس سنرى معاملات المقارنة Operators of Compare. ما هي معاملات المقارنة؟ هي أدوات نقارن بها بين عبارتين أو قيمتين في لغة الباسكال، والصيغة التي نقارن بها تكون كالتالي: نضع العبارة الأولى، ثم نضع الأوبريتور، ثم نضع العبارة الثانية. وهذه هي العملية التي نقوم بها. إذن ولدينا معاملات المقارنة هي 6 معاملات. لدينا المعامل يساوي أو equal أو égal. لدينا المعامل الثاني أصغر من est strictement inférieur à less than. لدينا المعامل الثالث less than or equal inférieur ou égal à. ولدينا المعامل الرابع est strictement supérieur à، يعني أكبر تماما. ولدينا المعامل الخامس وهو أكبر أو يساوي، هذا بالإنجليزية great، وهذا great or egal. ولدينا المعامل الأخير وهو يختلف عن est différent de not equal باللغة الإنجليزية. إذن هذه هي 6 معاملات الخاصة بالمقارنة في الباسكال. الآن نأتي إلى هذا الجدول ونقوم بعملية تحليل لهذه المعاملات. لدينا المعامل يساوي، ماذا يعطينا؟ يعطينا صحيح. إذن عوامل المقارنة النتيجة الخاصة بها تكون عبارة عن بوليان. إذن يساوي قلنا يعطينا صحيح في حال تساوي العبارة 1 والعبارة 2. لدينا العبارة 1 والعبارة 2، نقول بينهما تساوي، يعني في حال يعطينا true صحيح، true t صحيح في حال تساوي العبارتين. أما العكس فيعطينا false، يعني عدم تساوي العبارتين. أصغر تماما يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أصغر تماما من العبارة الثانية. والعكس يعطينا false، يعني العبارة الثانية أكبر من العبارة الأولى. ثم لدينا أصغر من أو يساوي. تعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى، هذه العبارة الأولى أصغر من أو تساوي العبارة الثانية.
أكبر تماما يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أكبر تماما من العبارة الثانية. أكبر أو يساوي يعطينا أكبر أو يساوي يعطينا صحيح. أكبر أو يساوي يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أكبر أو يساوي أو تساوي العبارة الثانية. مختلف عن يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى مختلفة تماما عن العبارة الثانية. هكذا. إذا قلنا المعامل يساوي يعطينا صحيح في حال تساوي العبارتين، أصغر من يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أصغر تماما من العبارة الثانية، أصغر من أو يساوي يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أصغر أو تساوي العبارة الثانية، أكبر تماما يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أكبر تماما من العبارة الثانية، أكبر أو يساوي يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى أكبر أو تساوي العبارة الثانية، ومختلف عن يعطينا صحيح في حال كانت العبارة الأولى مختلفة تماما عن العبارة الثانية. نذهب الآن إلى الجانب العملي ونفتح برنامج باسكال ABC.NET لنرى بعض الأمثلة. إذا نفتح برنامج ABC.NET أقول له Program ثم Operators of Compare، ثم نصرح بفاريابل الأول XP العبارة الأولى، ثم العبارة الثانية. هذه عبارة عن مثلا انتج، ثم معامل يعني نتيجة المقارنة نسميها مثلا res، وأقول له res هذا عبارة عن بوليان. نأتي هنا نفتح بلوك الخاص نفتح البلوك الخاص بالبرمجة. إذا نسند قيمة إلى العبارة الأولى، نسند لها قيمة التي هي 15 مثلا، نسند قيمة إلى العبارة الثانية التي نعطيها مثلا 12، ثم أو نقول دي هذه النتيجة، نقول له مثلا العبارة الأولى وهي الإيكوال، العبارة الأولى وهي الإيكوال أو عبارة تساوي، نقول له 1 تساوي العبارة الثانية. إذن ونظهر النتيجة في رايت لاين بالنسبة للرس. إذن نلاحظ ماذا فعلنا. أسندنا قيمة إلى العبارة الأولى، ثم أسندنا قيمة إلى العبارة الثانية، ثم قمنا بعملية مقارنة عن طريق معامل المقارنة الأول وهو اليساوي، ورايتلن يقرأ لنا هذه القيمة التي هي بوليان. إذا النتيجة ستظهر بوليان، إما true وإما false. ننفذ. إذا لاحظوا القيمة false. لماذا؟ لأن 15 لا تساوي 12. إذا نضع هنا 12 وننفذ. إذا أعطانا القيمة true، أعطانا القيمة true. إذا نرجع هنا ونضع 15
ونذهب إلى المعامل الثاني وهو الأصغر. أضع هنا مثلا 11 أو نتركها 15 ونضغط فيعطيني false، لأن العبارة يعني خاطئة. false لماذا؟ لأن 15 أكبر من 12. 15 أكبر من 12 وليس أصغر. إذا نضع هنا مثلا 17 ونلاحظ. إذا أعطانا true. لماذا؟ لأن 15 أصغر من 17. المعامل الثالث هو أصغر أو يساوي. ننفذ. إذا يعطينا true، لأن العبارة الأولى هي 15 والقيمة الأولى هي 15 والقيمة الثانية هي 17. إذا القيمة الثانية أصغر من أو تساوي. إذا أصغر من أو تساوي، تحقق الشرط الأصغر. الآن نضع 17. إذا أعطانا القيمة true، لأن فعلا 17 تساوي 17. القيمة الأولى تساوي القيمة الثانية. أعطيه هنا 19. إذا لاحظوا false. لماذا؟ لأن 19 أكبر من 17، وبالتالي أكبر من ولا تساويها، وبالتالي العبارة هذه خاطئة. الآن نذهب إلى الأكبر تماما. إذا أكبر تماما ننفذ. إذا فعلا القيمة الأولى أكبر من القيمة الثانية. إذا نضع هنا تساوي للمعامل الذي يليه. إذا هذه أكبر من هذه، أكيد سيعطينا true فعلا. ثم أضع 19 هنا أكبر من أو يساوي. ثم هنا نضع مثلا 40. ننفذ. إذا أعطانا false. لماذا؟ لأن العبارة الثانية أكبر من العبارة الأولى ولا تحقق الشرط، لأن العبارة الأولى في الجملة أو في السطر هي الجملة تقول، أو السطر يقول أن العبارة الأولى أكبر من أو تساوي العبارة الثانية، وهنا القيم العبارة الأولى أصغر من العبارة الثانية، وبالتالي الشرط غير محقق، يعطينا false. الآن نضع معامل المقارنة يختلف ونلاحظ يعطينا true، لأن فعلا المعامل الأول يختلف عن المعامل الثاني. إذا وضعنا مثلا هنا 40 سيعطينا false. لماذا؟ لأنهم متساويان. إذا أعطينا هنا مثلا 45 سيعطيني true، لأنهم مختلفة. إذن سنقوم بإنشاء أو بوضع مثال يجمع كل هذه العمليات، وسوف نعود إليكم إن شاء الله بعد إتمام عملية كتابة الأسطر. إذن ها هو البرنامج أو هذه الأسطر البرمجية. وضعنا الإكسبريشن من 1 إلى 12 والريزلت من 0 إلى 5، وقمنا بوضع جميع هذه الأوبريتورز، يعني operators of compare. تساوي، الأصغر، أصغر من أو يساوي، ثم أكبر، أكبر من أو يساوي، ومختلف عن. ووضعنا هذه القيم. هنا هذا 5. إذن ننفذ. إذن لاحظوا أعطانا true في جميع الحالات.
true في جميع الحالات. هنا 45 يساوي 45 بالتأكيد سيعطينا true. هنا 30 أصغر من 40 بالتأكيد سيعطينا true. هنا 30 أصغر من أو يساوي 40 بالتأكيد سيعطينا true. هنا 45 أكبر من تماما من 40 أعطانا true. وهنا 45 أكبر من أو يساوي 40 أعطانا true كذلك. وفي الأخير 45 مختلف عن 40 وبالتأكيد سيعطينا true. إذا كان هذا درس عن معاملات المقارنة Operators of Compare بالنسبة للباسكال. تقبلوا تحياتنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.